عليكم خوتي خواتاتي، تنتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. بغيت نشكركم بزاف على التعاليق الزوينه اللي خليتوا ليا وعلى التشجيعات ديالكم، وان شاء الله جاي غير الجديد. اي حاجه بغيتوها خليوها ليا تحت في لي كومونتير، انا تنقرا كاع لي كومونتير وتنجاوب عليهم كاملين. اليوم ان شاء الله باذن الله جبت لكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف للوجه، اللي تتحيد الكلف التصبغات بصفه عامه اللي في الوجه. ضروري البنات اي وصفه بغيتو ديروها خصكم ديروا تقشير الوجه اللي تيكون بالقهوه وسنيده. ضروري البنات باش الوجه ديالكم تستقبل اي ماسك بغيتو ديروه وتنجح معكم الماسك وتيعطيكم واحد لي في اللي هو زوين. وعندنا البنات الماسك ديالنا تتكون من الخرقوم والرز مطحون. كيف ما عارفين البنات ان جمال الصينيات تتعلق بالرز مطحون، يعني اي وصفه بغاو يديروها تستعملوا الرز مطحون. كيف ما قلت لكم البنات اي وصفه بغينا نديروها ضروري ومؤكد اننا نبداو بتقشير الوجه ديالنا. تناخذوا البنات معلقه صغيره ديال القهوه وتناخذوا معلقه صغيره ديال سنيده، تنخلطوا البنات بالماء ورد، ومن الاحسن زعما يكون طبيعي الوجه ديالنا. كيف ما عارفين ان الماء ورد تعطي واحد النضاره للوجه وتخلي فيه واحد اللمعان اللي هو زوين للوجه. الا ما كانش عندكم يمكن لكم ديروا تكتفيو فقط بدانون مسوس. كيف ما تشوفوا غنديروا على هذا القدر دانون مسوس وغادي نخلطوا على هذا الشكل البنات حتى يوليو عندنا كاع المكونات متجانسه مع بعضياتها هكا. كيف ما تشوفوا البنات هذا التقشير زوين بزاف البنات، تيخلي فيه واحد النضاره للوجه وتعطي واحد اللمعان اللي زوين بزاف البنات. كيف ما تشوفوا البنات ولا على هذا الشكل اللي هو سائل. من بعد البنات تناخذوا على هذا الشكل وتنديروا بحال هكا دائريه البنات. كيف ما تشوفوا ديما البنات بحال هكا يكون الحركه الدائريه باش تخليو ديما البنات الوجه يكون ديما مجبل. من بعد البنات واحد 3 دقائق فقط تتغسلوه. بعد ما البنات سالينا التقشير ديالنا كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل، دابا غادي ندوزو الوصفه ديالنا. غادي ناخذوا معلقه صغيره ديال الارز مطحون وغادي ناخذوا معلقه صغيره ديال الكركم او الخرقوم، وغادي ناخذوا البنات على هذا الشكل معلقه كبيره ديال دانون مسوس، يكون دانون طبيعي. وغادي ناخذوا شويه ديال الماء الورد كيف ما قلت لكم تعطي واحد النضاره يعني الوجه ديالنا. واللي ما عندهاش البنات تكتفي فقط بدانون مسوس، يعني ماشي بالضروره انكم ديروا الماء الورد. كيف ما قلت لكم البنات غادي نخلطوه على هذا الشكل هذا حتى غادي يولي لينا الخليط اللي هو متجانس. كيف ما قلت لكم البنات هاد الوصفه يعني عن تجربه، انا ما تنعطيكمش شي حاجه اللي ما مجرباش، يعني هذا مجربها في راسي، يعني زوينه بزاف تتحيد لي طاش، يعني ما تيبقوش فيك الا جربتيها. ضروري البنات اي حاجه اي وصفه خصكم تجربوها باش تعطيكم نتيجه. كيف ما بغات تكون هذه الوصفه ديال الشعر ديال الوجه ما كايناش شي حاجه غادي تعطيك الوصفه الفعاليه ديالها في سيمانه، هذه ما كايناش. ضروري خص مداومه. كيف ما تشوفوا البنات بعد ما ولا لينا على هذا الشكل متجانس تنديروا ليه نفس الطريقه اللي قلت لكم في الاول، تندوروا على هذا الشكل كيف ما قلت لكم دائريه. دائما البنات حركه دائريه على الوجه هكا. بعد ما تنديروا على الوجه تنخليو حتى تنشف لينا الوجه ديالنا. كيف ما قلت لكم البنات ماشي كلشي يعني نفس البشره، ضروري كاينه اللي كينشف ليها الماسك دغيا وكاين اللي كيتعطل لها حتى تنشف تماما الوجه ديالنا. من ملي تنبغيو يعني نزولوا هاد الماسك ما تنجيوش نزولوه باش ما يبقاش لنا الاصفرار على الوجه ديالنا. تناخذوا شويه الماء ورد وترشوا عليه الماء ورد. من بعد تنبقاو نديروا هكا حركه دائريه. من بعد عاد تنزولوا
تنزولوا الماسك ديالنا. ودائما البنات يعني دائما تغسلوا الوجه ديالكم اللي بماء اللي يكون هو دافئ، ما يكونش سخون وما يكونش بارد بزاف، باش تبقى يعني دائما لابو ديالنا دائما محميه، يعني ما تنضروهاش بزاف. كيف ما قلت لكم البنات جربوا هذا الماسك، هذا راه سحري على الضمانه ديالي، راه زوين بزاف. واللي جرباتو ولقات عليه يعني واحد المضمون اللي هو زوين وعطاها يعني واحد لي في على الوجه ديالها، تخليها ليا لتحت في لي كومونتير. وشكرا لكم البنات بزاف، وتنتمنىكم تجربوا هذا الماسك، راه زوين بزاف بزاف.